السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين الأوفياء ديال قناة أبارتمون مكناس، كنرحب بكم مرة أخرى. والناس المشاهدين اللي أول مرة غادي يشاهدوا القناة ديالنا حتى هما كنقول لهم مرحبا بكم في هذه القناة هذه اللي كتقدم عروض ديال الشقق اللي محطوطة للبيع. شقق من جميع الفئات، سواء سكن متوسط أو سكن راقي أو سكن اقتصادي. بالنسبه للقناه ديالنا مخصصه في بيع كما قلت لكم الشقق والعقارات في مدينه مكناس، اللي الاسم ديالها ابارتمون مكناس، واللوغو ديالها كما كتشوفوا الفوق سميتو افال الوكاله العقاريه، باش الانسان ما يطرولوش دي كونفيزيون، حيت خرجوا قنوات اخرين اللي اسماء ديالهم ابارتمون مكناس وابارتمون مكناس افيك المهم دي موديفيكاسيون. المهم راه كتبقى ابارتمون مكناس راه باينه بلو ديالها الفوق افال اون اورانج والوكاله العقاريه اون نوار. الوغ المشاهدين الكلام ديالنا بقاو معنا، انا غادي نشرح لكم دابا هاد الشقه هذا اللي غادي كتشوفوا معايا في هاد الفيديو هذا. الوغ باش نبداو، هذه الشقه اللي كتواجد في عماره ار بلس 4، سيتادير عماره فيها الريد شوسي جاي على شكل كراجات، لاكاف كاين ديال الباركينغ ديال الطوموبيلات، كاين سانسور ار بلس 4، سيتادير كاين البريمي ايطاج جوج براطم، دوزيام ايطاج جوج براطم، تخوازيام جوج، والكاتخيام جوج. جوج براطم ديال البروميي ايطاج فيهم لاكور ديالهم، فيهم مساحه تقريبا ديال 116 متر كاري. الوغ ديال الفوقانيين ديال البروميي والدوزيام والتروازيام تقريبا فيهم 106 المتر كاري، 107 المتر كاري. الوغ كاين اسانسور. بالنسبه للشوفه كلهم عندهم شوفه على شارع زائد شوفه على لاكور. الجهه الدخلانيه ستادير عندهم اللي كتشوف على الشارع الصالون والسيجور او بلوتو واحد البيت كيشوفوا على الشارع. الشيء الاخر راه توجو كيشوف على لاكور. كاين بالكون في الكوزينه. هذه شقه اللي كتكون باش ما ننساش كتكون من صالون وسيجور كبار محلولين، ما فيهمش اون سيباراسيون صافي واحد الساريه جايه في الوسط. ان شاء الله غالب راه ضروري ما يكونوا السوالف في العماره باش تطلع جات في الوسط ديال ماشي في وسط الصالون، مي بون في الدوزه راه يمكن الانسان كاستريها، راه الناس راه كيديروا العجب باش كيغلفوا داك الشيء بلا ليكابوند ولا بشي حاجه وما كتبقاش كاع باينه، ولكن الصالون تيبقى مطلق، ما كاينش داك لو مور با ولا جات الساريه في وسط الصالون بالضبط. المهم صالون كبير مع السيجور ديالو حداه، عطا واحد الديكور كبير باش الانسان يمكن له يفرش صالون بلدي قدو قداش عاوتاني، ولا صالون رومي الانسان هذاك اختيار ديالو الخاص. كاينين فيها هاد البرطمه هادي 3 ديال الغرف، وهاد 3 ديال الغرف كلهم فيهم بلاكارات، ما كايناش شي غرفه ما فيهاش بلاكار. وغرف الا قلت لكم غرف كبار ماشي من نوع كما كنقولوا بين وبين كتحط ناموسيه كدير بلاكار ما كتلقاش فين تحرك، لا غرف على حقهم وطريقهم، ماشي كنزين من الانسان يجي ويشوف غرف اللي فيهم في العرض ديالهم تقريبا 3 متر، وفي لا لونغور ديالهم راه فيهم تما راه فيهم 4 متر، تديك راهم مخيرين مزيانين من الفئه زعما المزيانه ديال الغرف. بالنسبه لبيت النعاس فيه الحمام ديالو ان بوتي بلاكار، ما فيهاش كرو بلاكار بيت النعاس. الغرفه ديال الوليدات بجوج بهم الاخرين اللي فيهم دي بلاكار كبار. ديال بيت النعاس فيه بلاكار صغير، يمكن الانسان يزيد بلاكار ديالو. كاين فيه الحمام كما قلت، كوزينه كبيره ما شاء الله. المهم اللي كيخص راه ممكن يدير في داك لا كوزين، فيها دي بلاكار ديالها دي زيتاجير زعما تبارك الله كبيره، وفيها ان بيتي بالكون اللي فيه البلاصه فين كيدير الانسان تشوفوا فين يدير الانسان لا ماشين لافي ديالو والمصاعي ديالو الاخرى راه يمكن له يحطها في لو بالكون. الوغ كاين واحد الطواليت ريسبسيون هذيك ديال الضيافه داكشي. هذه عمارة كما قلت لكم في ار بلس 4 كتواجد بموقع جيد جدا. هذه الميزه ديال هذه الشقه بالضبط، هي الموقع ديالها كيميزها على شقه اخرى. كل شقه باش كتميز، كاين اللي كتميز بالفينيسيون، كاين اللي كتميز بالفصاله، وكاين اللي كتميز بالموقع. زعما باش نهضروا بصراحه هادو تيتميزوا بموقع جيد رائع جدا على طريق ديال مرجان، القرب ديال من السوبر مارشي د مرجان، القرب من الطريق ديال الهديم ولا الطريق ديال الاسيم، زعما قرابين لجميع المرافق بيان سور، مثلا كالجامع، السويقات، الحمام، الطاكسي، الحوانت، لي سوبر مارشي وداكشي كلشي قريب ليهم. الانسان ماشي غادي يضرب التعماره يخرج يلقى الطاكسي دغيا يلقى الطوبيس دغيا يركن السياره ديالو، شوارع كبار، حي جديد. هادو هما الحوايج اللي كيكون الانسان تيقلب في حياته عليهم، ماشي حي شعبي ولا شي حاجه مكرفسه. ماشي زعما انا كنضرب في حي شعبي ولا ما كنضربش، مي كل واحد زعما قلت لكم بان هذا راه جايه في حي من الاحياء الجديده، من الاحياء الجديده الممتاز.
بالنسبه لهاد الشقه هذه الثمن ديالها كيبداو من 65 مليون بالنسبه لي بروميي ايطاج، حيت فيهم لاكور اللي الفوق ديال البروميي ايطاج والدوزيام نقولوا 63 63 62 61 قابلين للنقاش. بيان سور الانسان ممكن يجي وينيغوسي في الثمن، وراه ميكون غير الخير ان شاء الله. ماشي يسمع الانسان هاد الاسمنه كيتخلع ويرجع للور كيقول لا، راه اي حاجه كتناقش في الثمن. راه شحال من مره كتكون الثمن ديال الشقه وتيولي ثمن. الوغ الانسان يجي ويشوف. راه الارقام ديالنا ديما تنخليوها في الفيديو، راه ممكن يتصل بينا. راه حنا وكاله عقاريه، راه الاشاره ديالكم. اوقات ديال العمل ديالنا راه كنخدموا من الاثنين حتى السبت، كنبداو من 9 الصباح ل 12 ونص ديال الصباح، والعشيه من 2 ونص حتى 7 د العشيه، صوف نهار السبت اللي كنبداو من 9 حتى 3 ونص. راه الاشاره ديالكم في اي وقت عيطتوا لينا، سوا باش تشري شقه سوا باش تفسر، وكذلك الا بغيتي تبيع شقه ديالك، ولا الا بغيتي تبيع الفيلا ديالك، ولا بغيتي تبيع مثلا المنزل ديالك. راه الاشاره ديالك راه ممكن اننا نديروا التدخل ديالنا لانترفونسيون ديالنا باش نقوموا بالواجب باش نحطوا على البيع والمسائل كامله. كما كنتحدثوا الوكاله ديالنا العقاريه افير ايمو سيرفيس كتواجد بحي رياض الزيتون. الحي رياض الزيتون راه جاي قرب مرجان السكنه. حنا كنتواجدوا حدا البنك الشعبي وحمام الكوثر موراهم، تما فين كتواجد الوكاله العقاريه ديالنا. ولا يكفي الانسان يعيط لنا في التليفون ونوريو الوكاله ديالنا فين جات. حنا راه الاشاره ماشي عادي يقلب علينا ولا يبحث علينا في قهوه ولا حتى شي حاجه، بغانا راه كاين المكتب ديالنا وحنا راه الاشاره. الوغ باش نرجع لهاد الشقق هادي، كما قلت لكم هادو شقق من فئه ديال السكن المتوسط، ماشي سكن اقتصادي ولا شي حاجه، راه جاي من السكن المتوسط. راه ما كنبغيش نهضر على لا فينيسيون باسكو لا فينيسيون راه الفيديو كتبينها كما جرات العاده في الصباغه. دابا ولينا كنشوفوا هذه الصباغه اللي ولات اللي هي البلاتينيا، ولا كاين الناس اللي كيقولوا لها خيال، كل واحد باش كيسميها. راه هي الصباغه اللي كنلقاو دابا في بريسك جميع الشقق اللي كندخلوا ليهم، كنلقاو قليل اللي كنلقاو فيها العنبره ولا ثقيله قليله. الوغ بالنسبه للخشب بوا ماشي بوا روج، راكم كتشوفوا فيه بلوتو ديال الارز وشي حاجه مزيانه فريمون، ماشي بوا روج. راه شفتو بعيني، والعلم ولا نقدر ما نكونش كنعرف مزيان في الخشب، ولكن ماشي خشب عادي، خشب زعما ممتاز. بالنسبه لي ريدو راه كلهم ديال مصاوبين بالضوء، لي ريدو يسون الكتريك. بالنسبه لا كويزين راه كلها فيها لي بريز، راه كاين شحال من واحد كيتشكى من هذه المساله هذه. بالنسبه للكوزينه راه فيها كامل البريزات ديال الضو. بالنسبه للارض فيها كارلاج اللي هو عادي، ما كاينش شي مارب ولا شي حاجه، المهم مزيان ما جاي متناسق مع الشقه. الوغ غادي نخليكم مشاهدين الكرام والمتتبعين ديالنا، نخليكم مع هذا الفيديو هذا تكملوه ان شاء الله بحول الله. مي قبل تنطلب منكم باش ما تنساوش كما ديما الدعم ديالنا بلي لايك وبلي زابونمون ديالكم، وتشتركوا معنا في القناه ديالنا وتفعلوا الجرس باش ديما نحاول ما امكن نجيب لكم الجديد. راه الله غالب، راه ما كنبغيوش نجيبوا اي حاجه ونحطوها عليكم تشوفوا اي شقه بانات ولا شي حاجه تنحطوها. كاين شي حوايج راه كنتفاداوهم، راه كنحاول ما امكن نعزلوا في لي زابارتمون. والله غالب السوق وما تجيب كما كنقولوا، وقبلوا علينا وما تبخلوش علينا كما قلنا بلي لايك بالمشاركه وبالاتصالات ديالكم اللي تكون هي كثيره. وحنا راه الاشاره ديالكم حتى في لي كومونتير راه كنجاوبهم، ما كنخلي حتى شي واحد ان شاء الله. وشكرا جزيلا وخليتكم على خير وبخير. تحيات الوكاله العقاريه وقناه ابارتمون كناس.